لم يكن مجرد سياسي أو نقابي أو ناشط في العمل الطلابي أو الإغاثة الإنساني، بل كرس حياته في عدة مواقع لخدمة القضية الفلسطينية، بل حمل على عاتقه الدفاع عن القضية الفلسطينية في مختلف المحافل المحلية والإقليمية. المهندس مراد العضايلة فاز خلال السنوات الأخيرة بدورتين متتاليتين بمنصب أمين عام حزب جبهة العمل الإسلامي. مؤخرا حاز على ثقة مجلس شورى جماعة الإخوان المسلمين وفاز بمنصب المراقب العام للجماعة. أمام المهندس مراد العضايلة العديد من الملفات الشائكة. لنبدأ أولا نبارك له باسم وكالة البوصلة الإخبارية بهذا المنصب الجديد. هناك سؤال يؤرق أو نحكي الملف الأبرز الذي أمام المراقب العام لجماعة الإخوان المسلمين، وهو الذي يؤرق الرسمي والشعبي. قبل أن نبدأ فيه، وهو معركة طوفان الأقصى أو الخطر الصهيوني، نتحدث شيء مؤخرا بالنسبة للاعتداءات المستوطنين مؤخرا على المسجد الأقصى وتهديدات بن غفير لهذا الملف. ماذا تقول عن هذه التهديدات فضيلة المراقب؟ المسجد الأقصى اليوم في بوصلة الاستهداف، في عين الاستهداف، وإذا الحقيقة لم يكن هناك موقف حقيقي رسمي وشعبي لمواجهة هذا الخطر، لا سنجد الحقيقة أحداث لا تسرنا فيما يتعلق بالمسجد الأقصى، خصوصا اليوم أننا أمام حكومة يمينية عندها أزمة حقيقية بفشل واضح وهزيمة نكراء في غزة، وهذا سيدفع هذه الحكومة اليمينية إلى اتخاذ إجراءات في محاولة إعادة صورتها وأمام شعبها وأمام يعني الدولة أن سيستهدفون به المسجد الأقصى، الضفة الغربية، ولا أستبعد حتى أن حمقات باتجاه الأردن مباشرة. هذه الحكومة اليمينية لا يمكن يكون هناك حد لتفكيرها الأحمق أو خياراتها المندفعة إليها لتعالج حالة الهزيمة التي أصيب بها الجيش والدولة الصهيونية في قطاع غزة. ولذلك أنا أطالب الحكومة الأردنية بموقف واضح وحاسم في هذا الملف، وأيضا أطالب شعبنا الحقيقة أنه يعني غدا يوم الجمعة أن يكون هناك صوت حقيقي في رفض هذه الإجراءات، وكل الأيام القادمة أن يكون هناك صوت حقيقي شعبي أردني يسند الموقف الرسمي في رفض هذه يعني الاعتداءات التي من الواضح أنها ستتكرر وستزداد، لأنها كما قلت هذه الحكومة حكومة حمقى وحكومة يعني متطرفين لا يمكن الجزم بسلوكهم وتصرفاتهم. ويعني الحقيقة هذا الأمر يتجاوز اليوم فقط مجرد قصة الدور الأردني، لا، هذا الحقيقة اليوم اعتداء على السيادة الأردنية، اعتداء على موقفنا في الأردن، ولذلك دائما الأردن هو السند، ولذلك يجب أن يكون هناك موقف مرتفع الصوت مرتفع الموقف بحيث يصد هذه الهجمة البربرية التي يقودها هؤلاء الصهاينة. ما هو المطلوب أو ما رأيك بداية بالموقف الرسمي الأردني تجاه هذه التهديدات على الأقصى، وما هو المطلوب منه؟ الحقيقة الأردن يملك أوراق قوة كثيرة، وهو أكثر الجهات التي يمكن أن تفعل دورها في القضية الفلسطينية في كل الملفات، وأعتقد أن الأردن قادر على الضغط بكل الأدوات للجم هذه الحكومة، لأن الأردن كما قلت يملك أوراق قوة في القضية الفلسطينية، علاقات سياسية واقتصادية، ويملك علاقات مع الجهات الدولية أيضا المؤثرة على الكيان الصهيوني الولايات المتحدة وغيرها، ويملك أيضا أوراق قوة من حيث ما يتعلق بقوة شعبه وقوة نبض الشعب الأردني في التفاعل مع القضية الفلسطينية. كل هذه الأوراق يمكن أن يتفاعل فيها الأردن لدفع هذه الهجمة الصهيونية على المسجد الأقصى، وأي حماقات أخرى قد تنشأ في الضفة أو في غيرها أو توجه للأردن، لأنه لا يمكن كما قلت الجزم بسلوك هذه الحكومة وأطرافها اليمينية التي لا تعرف حدا للسلوك السياسي، وإنما تتصرف وفق أيديولوجيا منحرفة قد تدفعها إلى يعني تصرفات خارجة عن المألوف والمنطق. في تصريحات لكم فضيلة المراقب العام مؤخرا أبرقت برسالة سياسية بامتياز، وهي سنقطع اليد التي تمتد للأردن. ماذا تريد جماعة الإخوان المسلمين إيصاله بهذه الرسالة؟ لا شك أن أمن واستقرار الأردن بالنسبة لنا أولوية أساسية، وخصوصا عندما يكون هذا التهديد تهديد من المشروع الصهيوني ومن القيادة اليمينية المتطرفة فيه، التي
قد تندفع إلى خيارات غير مسبوقة باتجاه معالجة فشلها وهزيمتها في قطاع غزة، باتجاه الأردن أو الضفة اللي هي طبعا امتداد استراتيجي للأردن، أو اتجاه الأقصى اللي هو في رعاية الأردن. هذه الخيارات الحقيقة توجب على الأردنيين أن يكونوا صفا واحدا في مواجهة هذا اليمين المتطرف. وإذا قلنا لقيادته ولكل قيادة الكيان الصهيوني أن اليد التي تمتد للأردن سنقطعها، وسنكون نحن جيش خلف الجيش في مواجهة هؤلاء، وسنكون رد للدولة لمحاولة الدفاع عنها في مواجهة أي خطر، خصوصا عندما يتحدث عن الخطر الصهيوني اللي هو الحقيقة موضع إجماع يعني الشعب الأردني في رفضه ورفض أي علاقات معه أو تكويناته. ولذلك الحقيقة نحن كما قلنا لا نسمح بأي مساس باستقرار الأردن ويعني نهضته لا سمح الله. فضيلتك، لنعود إلى ملف جماعة الإخوان المسلمين. في آخر مقابلات لك تحدثت أو قلت أو أبرقت دعوة نحكي أنك ستهتمون في جماعة الإخوان المسلمين في المجال الدعوي أكثر، وسيكون هناك المهام في المجال السياسي لحزب جبهة العمل الإسلامي. ماذا تقصدون من هذه الدعوة؟ الحركات الإسلامية في المنطقة في العقود الثلاثة الماضية دفعت بشكل واضح باتجاه العمل السياسي، ورغم أنها لم تحدث إزاحة حقيقية بقيت عالقة في الشق السياسي، ومع أن لديها وظائف تسبق هذا العمل السياسي: إصلاح الفرد، إصلاح الأسرة، إصلاح المجتمع. ولذلك من الواجب اليوم أن يعيد التوازن لأداء الحركات الإسلامية على المجمل وأداء الحركة الإسلامية في وطننا، وخصوصا اليوم أن المجتمع الأردني أحوج ما يكون إلى دورها الدعوي والإصلاحي في المجتمع وإصلاح سلوكات المجتمع. خصوصا هناك ظواهر غريبة وخطيرة على المجتمع الأردني. نحن نتحدث اليوم عن 30,000 مواطن أردني يتم القبض عليه في قضايا المخدرات ما بين التعاطي والاتجار. هذا رقم كبير ويترك آثار اجتماعية وتفكك اجتماعي على المجتمع. تفكك اليوم في نسب الطلاق، في نسب يعني المشكلات الاجتماعية اليوم متفاقمة. اليوم المواطن الأردني كما المواطن العربي تحت الضغط، وضغط الوضع الاقتصادي وضغط الحاجة وضغط عم تحدث عنده انعطافات في مشكلات اجتماعية. يجب أن يكون نحن حملة الإسلام ودعاته الحقيقة البلسم لهؤلاء في معالجة تخفيف هذا الضغط عبر الحقيقة إعادة منظومة القيم وبنائها، وخصوصا في ظل حصار كل منظومات الإصلاح الاجتماعي منذ يعني 11 سبتمبر 2001 وما بعد الربيع العربي. تم حصار كل أدوات الحقيقة الفضيلة، كل أدوات التوجيه في المجتمع: المدارس، الجامعات، منابر الخطابة في المساجد. حوصرت الحقيقة لأداء دورها الحقيقي في بناء على ضغوطات خارجية ودولية الحقيقة، وأثر على المناهج في التربية والتعليم. ففقدنا الحقيقة الحواضن لبناء المجتمع. ومن هنا الحقيقة اليوم يستوجب على الحركة الإسلامية أن تستعيد دورها الطبيعي في إصلاح المجتمع، في إصلاح مجتمعنا، في إصلاح الفرد، في إصلاح الأسرة، في إصلاح المجتمع. وهذا الحقيقة يستوجب اليوم إعادة التوازن للأدوات والعلاقات وموازين، وإذا جاز التعبير معايير الأولويات. فنترك الأولوية السياسية للحزب يقوم بها، وتقوم الجماعة بأدوارها الطبيعية في إصلاح المجتمع، إصلاح الفرد، إصلاح الأسرة. وهذا الحقيقة ليس شيئا قليلا، لأنه الحقيقة هذا هو البنية التحتية للمجتمع لكل أنواع الإصلاح السياسي والاقتصادي والاجتماعي. إذا أصلحت طلعت معلم يعني موفق هو بيكون أثره في مدرسته، طلعت مهندس ولا طبيب ولا أي متخصص في أي علم، ستجد أنه هذا البناء الفرد سينعكس على المجتمع في قيمه، في أخلاقه، في نجاحه، في نهضته. ولكن الحقيقة نحن سنركز في الأيام القابلة على ما هو متعلق بإصلاح المجتمع، إصلاح الفرد، وبحيث تعود الدور الطليعي للحركة الإسلامية في ما كانت عليه طوال السنوات الماضية وما زالت تقوم فيه بحمد الله. ولكن يفترض اليوم أن يكون أولوية وتركيز في هذه المرحلة حتى يعطى الحزب دوره السياسي في هذه المرحلة. طبعا لا نؤمن بفصل السياسة عن الدعوي، لأنه الحقيقة احنا نؤمن بالإسلام الشامل، ولكن سموها الفصل الوظيفي إذا جاز التعبير، بمعنى كل واحد يقوم بالدور والوظيفة التي أنيطت به حسب يعني الأصول.
اسمح لي فضيلتك، عملية الفصل بين السياسي والدعوي هل لها علاقة بموضوع قانونية جماعة الإخوان المسلمين؟ لا لا أبدا أبدا، الحقيقة ليس هذا يعني الدافع. كما قلت الدافع إليها يعني الغيرة على مجتمعنا، الغيرة على شعبنا، الغيرة على مسارات. اليوم احنا بنتكلم عشرات الألوف الشباب الأردني عم بيهاجروا إلى أمريكا وإلى بريطانيا ويبحثون عن أي مخرج للخروج من البلد نتيجة حالة تفاقم الضغط الاجتماعي عليهم. اليوم إصلاح هذا الوضع الاجتماعي مهم جدا، أصبح من أساسيات الأولويات الأولى إلينا. ولذلك الحقيقة كما قلت، خصوصا أنه كثير من يعني مؤسسات الدولة المعنية بالتوعية والإصلاح المجتمع اليوم محاصرة أو ضعيفة، أو يعني أثرها صار متراجع الحقيقة في لمراحل. وهذا يستوجب علينا كجماعة أن نستعيد دورنا الطليعي في إصلاح مجتمعنا وإصلاح أبنائنا أفرادا وأسرا ومجتمعا متكامل. بما أن فضيلتك تحدثنا عن قانونية الإخوان، لنكمل حديثنا عن المسألة القانونية، وكنت قد تحدثت سابقا أن هناك مخارج وحلول لإعادة نحكي القلق اللي لجماعة الإخوان المسلمين السابق قبل محاربتها وقبل إغلاق مقراتها. ماذا تقول عن هذه المخارج أو هذه الحلول أمام الملف القانوني، وهي أصلا جماعة لها يعني ملف اعتباري ولها عقارات مسجلة في اسمها ولها بالدولة يعني منذ سنوات طويلة، فماذا تقول عن هذه الحلول؟ يعني جماعة الإخوان المسلمين أول شيء حاملة رسالة الإسلام، فهي دعوة إسلامية، يعني تحمل رسالة الإسلام للعالمين، تحمل رسالة. ولذلك كان يقول الإمام بنا: أنتم روح الإسلام في القرن العشرين. روح الإسلام، وروح الإسلام يعني لا يمكن حصره في قانون أو في مؤسسة أو في جمعية أو في يعني في الدعوة الداعية إلى الله، لا يمكن حصره في أداة وسيلة. يعني الحقيقة الغطاء القانوني وسيلة لممارسة هذه الدعوة وليس هو أصل هذه الدعوة. ممارسة الدعوة لا يحتاج إلى يعني الدعوة إلى غطاء أنه تدعو، لأنك تدعو ببيتك وتدعو في نفسك وتدعو أسرتك وتدعو وظيفتك، ولا يمكن يعني حصر العمل الدعوي بصيغة. الحقيقة الجماعة كان لها صيغة قانونية صحيحة وما زلنا نعتقد أنها صحيحة، وقرار من مجلس الوزراء الأردني 46 وأكد في عام 53 باسمها وبروحها كدعوة إسلامية شاملة. ومن هنا الحقيقة اليوم هذا يحتاج إلى مخارج، وأعتقد أن الحديث في تفاصيل هذه المخارج على الإعلام ليس مناسبا، لأنه سيفقد يعني أي منطق للحوار قادم. يعني يفترض أن يكون من خلال يعني القنوات الصحيحة. وأعتقد أن إذا وصلنا إلى قناعة بحاجة المجتمع والدولة لوجود هذه الجماعة التي تحدث دائما توازنا في العلاقات الداخلية وتحدث توازنا في قوة الدولة في مواجهة الضغوط الخارجية، لا أعتقد إذا إحنا اقتنعنا بموقعية الحركة الإسلامية في عنوان استقرار الدولة الأردنية، سنجد المخارج المناسبة لعمل الحركة وأبنائها في مجال الدعوة الإسلامية وفي مجال إصلاح المجتمع. إذا هناك لدى المراقب العام لجماعة الإخوان المسلمين نحكي أهداف لإعادة نحكي العلاقة مع الدولة التي انفقدت من سنوات طويلة، فهل هناك لديك خطط أو لإعادة هذه العلاقة؟ أعتقد أول حاجة أنها لم تفقد العلاقة تماما طوال السنوات الماضية، حتى في ظل يعني ذروة الاختلاف يعني أو حدوث الاختلافات في المراحل، كان هناك التواصل لا ينقطع بين الدولة والحركة بكل المستويات، وآخرها كان في طوفان الأقصى وقبل يعني أسابيع قليلة. لكن نتكلم الحقيقة أنه هذه العلاقة يجب أن تعود إلى حالة الاستقرار، وأن تعود إلى حالة حماية الدولة، وإلى مرحلة يعني حماية مصالح الدولة الأردنية. وهذا يتطلب حوارا ناجزا وحوارا عاقلا، حوارا يعني يبني ويستعيد نهضة الدولة الأردنية ومسار الإصلاحي. وخصوصا أن الدولة اختارت 3 عناوين أساسية للإصلاح خلال السنتين الماضيات: موضوع التحديث السياسي والتحديث الإداري وموضوع مشروع التحديث الاقتصادي. هذه عناوين 3 أساسية،
ولا بد أن الحركة الإسلامية يجب أن تكون جزء من التحديث السياسي. أي مشروع نهضة إذا لم تكن كل مكونات المجتمع جزء منه، ومحاولة تغيير في إصلاح انتقال الدولة من دولة ريعية إلى دولة منتجة، إلى دولة قادرة على الاعتماد على ذاتها، يجب أن يكون كل مكونات المجتمع ظاهرة في هذا المشاريع التحديث ومشاريع الإصلاح. ونعتقد أن الحركة الإسلامية جزء أصيل في المجتمع ويعلم هذا الجميع. ولذلك الحقيقة فرضية الحوار وفرضية أن يكون هناك قنوات تعنى باستعادة نهضة الدولة الأردنية واستعادة مسارها الإصلاحي، وخصوصا أن الدولة كانت متقدمة في التعليم وفي الصحة في العالم العربي. تراجع هذا في العقدين الأخيرين لأسباب أسباب كثيرة لا نريد ليست موضوع حديثنا اليوم، لكن المهم استعادة مشروع النهضة في الدولة يحتاج إلى كل مكونات المجتمع الأردني. ولعل أن مشروع الانتخابات القادمة اللي هي أول مرحلة في مشروع التحديث السياسي اللي هو على 3 مراحل ومتدرج، وكان هذا توافقا، فيحتاج اليوم إلى إنجاح هذه المرحلة الأولى منه. إذا نجحت المرحلة الأولى في تقديري ستدفع بقية المراحل، وستكون أيضا قناة لفتح الحوار بشكل جدي بين مكونات المجتمع الأردني كلها ومنها الحركة الإسلامية. فضيلة المراقب، عندما كنت أمين عام أو عندما فزت في الدورة الأولى في أمانة عام حزب جبهة العمل الإسلامي، كان هناك خشية لدى أكثر من فئات المهندس مراد العضايلي أنه ممكن يأثر على استقرار الحزب، وكان العكس تماما. بالعكس وجدنا حقبة في فترة ولايتك لأمانة عام الحزب، حقبة استقرار أكثر، نشاط أكثر في عمل الحزب. هل هذا سينعكس أيضا على جماعة الإخوان المسلمين؟ بيقولوا في الأمثال الانطباعات بعض الأحيان أقوى من الحقائق. إحنا الحقيقة جعلنا الحقائق في دورة الأمان العامة أقوى من الانطباعات التي كانت يأخذها الإعلام. والإعلام مأسور تكوينات في الحركة الإسلامية غير موجودة على واقع الأمر. فالإخوان كلهم صقور عندما يتطلب الأمر في الدفاع عن القضية الفلسطينية أو في حماية الأردن أو في الدفاع عن دينهم وأخلاقهم وعن هوياتهم. والذي يذهب للعمل العام بنية تحقيق الأهداف الأصيلة لهذا العمل الذي تقدم إليه سيجد أنه عبء وتعب، وليس فيه غنيمة يتنافس عليه، وإنما مغرم. الكل الحقيقة يبحث عن الأجر في تقديمه. وأرجو الله عز وجل أنه كما أحدثنا نقلة في العمل السياسي والخطاب السياسي الراشد خلال وجودنا في الأمان العامة، أن يكون هناك في الأهداف والأولويات التي تحدثنا عنها في المقدمة بإصلاح الفرد وإصلاح الأسرة وإصلاح المجتمع، أن نحدث أيضا نقلة في هذا المجال تحدث انعطافا في أدوات الحركة الإسلامية وشكل عملها في المرحلة القادمة. وأعتقد أن النموذج الأردني ممكن أيضا ينعكس حتى على الحركات الإسلامية في المنطقة، لأن النموذج الأردني هو الذي ابتدأ في العملية السياسية عام 89 في المنطقة العربية ولحقته المنطقة العربية. اليوم إعادة التوازن لأدوات الحركات الإسلامية يمكن أن يكون الأردن نموذجا أيضا فيها، في أن يقدم نموذجا في إصلاح أدوات الحركة الإسلامية بالعودة إلى أدواتها الأصيلة في الدعوة والإصلاح الفرد والمجتمع والأسرة. منذ 7 أكتوبر معركة طوفان الأقصى، هناك اتهامات مباشرة تم توجيهها للحركة الإسلامية بأنها تريد أن تستثمر هذا الحدث لمصالحها أو تريد أن تستثمرها لزيادة شعبيتها في الشارع. ما تعليق فضيلتك؟ الأردنيين مع القضية الفلسطينية منذ 100 عام هو خبزهم وطعامهم. القضية الفلسطينية شيء أصيل في مائدة الأردنيين، في طعامهم، في شرابهم، في أكلهم، في سياستهم، في تفكيرهم. القضية الفلسطينية بالنسبة للأردنيين جزء أصيل في حياتهم، في سياستهم، في سلوكهم. لا يلام الأردن على أن يكون موقفه متقدم في نصرة القضية الفلسطينية. لا يلام الأردن، لأن هذا يد الأردنيين، وهذا عهدهم منذ ما قبل حتى الإمارة، ما قبل الإمارة. منذ لحظات الاستيطان الأولى كانوا أكثر الناس وعيا في خطورة هذا المشروع الصهيوني عليهم وعلى فلسطين. ولذلك لا تلام الحركة الإسلامية أن تكون متقدمة في حراكها تجاه القضية الفلسطينية. هذا شيء طبيعي، وحتى لا يحتاج إلى قرار من الحركة ولا لموقف من قيادتها، وإنما قواعدها وطبيعتها وتربيتها
ونضجها. ويعني بديش استعيد كلمة للأستاذ زياد أبو غنيمة رحمه الله، كان يقول الإخوان المسلمين عندهم 3 كريات دم، عندهم كريات دم حمراء وبيضاء، وعندهم كريات خضراء فيها حب فلسطين. هذا الشيء طبيعي ديدا أصيل، ولذلك وأظنه في كل المجتمع الأردني. يعني لو رحت مسكت فصيلة الدم الأردنية فيها محبة فلسطين ونصرتها قضية في عمق جذر الأردنيين. لا يلام الأردني يقول والله. وبعدين الحقيقة في ظل الدم وفي ظل يعني الإبادة الجماعية اللي كانت تجري في غزة، هل يمكن لواحد عنده أدنى الوطنية أو الدين أن يفكر بالاستثمار في هذا الحدث؟ هذا الحدث كان فوق مشاعرنا وطاقتنا. صحيح. إذا هذا أثر في عمق المجتمعات الغربية، في عمق المجتمع الأمريكي اللي هو الأكثر المجتمعات دعما للكيان الصهيوني، واستطاع أن يخترقها وأن يخترق جامعاتها وشبابها، بل يخترق اليهود أنفسهم وليخرجوا بالآلاف في نيويورك وفي في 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 الجامعات الأمريكية يدافعون عن حق الشعب الفلسطيني بقضيتهم. يلام الأردن أن يكون متقدم في هذا؟ والله أنا في تقديري نحن لسه مقصرين فيما فعلنا تجاه القضية الفلسطينية. مهما فعلنا سنكون مقصرين، لأن الحقيقة الواجب أكبر، لأن نحن الحقيقة يعني التوأم لفلسطين، وإحنا الشق الذي يعني يتأثر بكل حدث صغير أو كبير في فلسطين. لننتقل فضيلتك إلى ملف الانتخابات النيابية المقبلة، والجميع ينتظر أن تكون هذه الانتخابات ناجحة أمام تحديات بارزة تحدثت فضيلتك عنها سابقا، تتعلق بتحقيق النزاهة، عدم تدخل في الانتخابات، إلى جانب حجم المشاركة السياسية من قبل المواطنين. يعني أنا بعتقد أن اليوم هذه واحدة من عتبة مهمة لإنجاح كل مشاريع التحديث. إن نجحت مضت مشاريع التحديث التي أرادتها قيادة هذا البلد، وإذا لم تمضي أو الحقيقة ترك للعابثين بها ليعبثوا بها تحت تقديرات واهمة أو خاطئة، لا، نحن سنكون قد قطعنا الحقيقة الطريق على كل مسار التحديث الذي أطلقته قيادة هذا البلد. وهذا الحقيقة سيدفع الحقيقة يعني إلى الإحباط عند المجتمع الأردني اليوم محتاج إلى نقلة تعيد الأمل والثقة للمجتمع الأردني، الثقة بنفسه، الثقة بمستقبله، الثقة بدولته. وهذا الأمر الحقيقة المحطة هذه مهمة جدا. هذا التحديث خرج بعد جهد يعني ليس سهلا على مدار أشهر من العمل حتى حصل التوافق على قانون انتخاب وقائمة وطنية وقائمة محلية معتبة، ويعني التعديلات التي جرت على قانون الانتخاب، وهي راعت الخصوصية الأردنية. هذه التوافقات راعت الخصوصية الأردنية، راعت التدرج، راعت معايير في الأردن. يفترض أنه لا حاجة للتدخل اليوم، وأن التدخل اليوم سيكون عابث. أي تدخل هو عبث في استقرار الدولة، وعبث في مسار التحديث، وعبث في رؤية التي أرادتها قيادة هذا البلد. اليوم هذا العبث سيكون مكلفا على الدولة، لأنه لا يمكن بعد ذلك إقناع الأردني بأي مشاريع تحديث ولا مشاريع إصلاح ولا مشاريع يمكن أن وهذا الحقيقة الذي يجب أن يدركه صانعي القرار أو حتى من اليوم يخططون للتدخل في المشهد الأردني. الأردنيين أذكياء ومسيسين وفهمانين ويعرفون حدودهم في حدود استقرار دولتهم. يجب أن نساعدهم أن يخرجوا يوم 10/9 إلى صناديق الاقتراع بالملايين وليس حتى بالآلاف ولا بمئات الآلاف. اليوم يجب أن يكون هناك نسبة عالية مرتفعة من التصويت تصل 50 و60 و70%. يجب أن نعطي علامة نجاح حقيقية للمرحلة الأولى. إذا نجحت المرحلة الأولى نحن بنكون دخلنا على سكة الدولة المنتجة، على الدولة التي يكون شعبها جزء شريك في قرارها ومسارها. نكون مسرنا مسار الإنتاج، بحيث فعلا أنه يكون في اليوم كل مكونات الشارع الأردني ما يشعرش الإنسان بالضجر ولا الموقف الحاد من تجاه مؤسسات الدولة بعد شهر ولا شهرين من انتخاب مجلس النواب يصيروا يطالبوا بحله وينظرون للحكومة أنها موجودة وغير موجودة كأنها غير موجودة. هذه النظرة لمؤسسات الدولة يجب أن تتعدل، وأعتقد أن محطة الانتخابات القادمة فرصة حقيقية، وعلى الجميع أن يدرك أن نجاحها ستنعكس على الدولة، كل الدولة، على المجتمع، كل المجتمع، وستفتح. وأنا بدي أقول لك حتى في الشق الاقتصادي إذا كان في هناك ارتياح نفسي واستقرار نفسي وازدياح سياسي معقول يعني يشعر الناس بتغير أو بداية تغير،
أموال الأردنيين اللي اليوم مهاجرة وهي بالمليارات، أنا متأكد ستندفع للعودة إلى البلد لبدء مشروع تنمية جديد وإعادة. نحن منذ أقل من 15 سنة، من 2008 على الأقل، والنمو الاقتصادي لا يزيد عن 2.5%، وهذه بالنسبة لا يمكن أن تحدث الحقيقة إصلاح لمعالجة البطالة ومعالجة الفقر ومعالجة المشكلة الاجتماعية. ولذلك الخطوة السياسية مهمة اليوم حتى نفتح باب لإصلاح اقتصادي يمكن أن يعدل مسار المجتمع والدولة. وأعتقد على الدولة وعلى عقل الدولة أن يكون في يعني هادئ وبعيد عن الاندفاع تجاه خيارات يعني مكلفة على الدولة، لأنه العبث في هذه الانتخابات لا سيكون مكلف جدا على الدولة. وفي دول اندفعت إلى هذا التزوير العابث الشديد أدت إلى يعني حالة من عدم الاستقرار بعد ذلك الوقت، خصوصا في دول إقليمية أخرى. فضيلة المراقب العام، لماذا التخوف من الحركة الإسلامية وما بخوضها الانتخابات النيابية؟ شهدنا ولادة أحزاب جديدة، شهدنا هندسة حزبية، ألا تخشى أن تنتقل هذه الهندسة أيضا للانتخابات النيابية، مع أن القانون حدد حتى لكل حزب حصة له وفق القانون الجديد؟ ما قولك؟ يعني هو القانون ما حدد حصة لكل حزب، هو ترك المساحة للأحزاب أن ترك يعني مساحة للأحزاب تتنافس، وحط عتبة بحيث أنه تبذل جهد واسع بحيث أنها حتى تدخل غمار الحياة السياسية والبرلمانية. أعتقد أنه القانون أولا لا يسمح بأغلبية، القانون الحالي لا يسمح بأغلبية نيابية، وذلك علامة تخوف. ولماذا يعني يندفع الناس لهذا؟ ثم الولادة الطبيعية للحياة السياسية وخصوصا الحزبية أفضل من الولادة المصطنعة، لأن الولادة المصطنعة عند أول محطة ستظهر هشاشة المنتج، وستظهر ضعف المنتج الذي بذل عليه جهدا غير اصطناعي. العمل الاصطناعي بيترك أثره سلبي على الأحزاب. ومع ذلك الحقيقة نبدأ نقول بوضوح الأهم هو سلامة الصناديق. سلامة الصناديق هي التي ستعطي الانطباع عن هذه الانتخابات وعن أثرها. وذلك الحقيقة أنا بدعو الجهات المعنية أن تتوقف عن هذه الضغوطات والممارسات أو التصريحات والتخويفات، لأنه في النهاية الحركة الإسلامية كما قلت ليس عندها نية مغالبة ولا الهيمنة على برلمان، ولا ترى في ذلك مصلحة لها ولا للدولة الأردنية. ولذلك يعني وفروا يعني جهدكم، لأنه احنا ما عندناش يعني هذه الرغبة بذلك. ونحن نعتقد أن الرغبة لا، هو الحقيقة في اجتماع كلمة الأردنيين على سواء بحيث تواجه الضغوط الخارجية اللي الحقيقة لا تريد خيرا لبلادنا ولا لمجتمعاتنا، تريد تمزيق وحدة صفنا وتمزيق مجتمعاتنا، وهي تحاول العبث بها من خلال اصطناعة يعني أزمات واصطناعة. وهناك دول إقليمية أصبحت يعني متخصصة في تمزيق صفوف المجتمعات العربية، ولها باع طويل صار في تقسيم هذه المجتمعات. ولنا ما حدث في سوريا واليمن وغيرها وليبيا، ودور هذه الدول التي لا تريد خيرا لهذه الدول ولا لهذه المجتمعات. ملف الاعتقالات والحريات العامة منذ بدء الفعاليات المناصرة لغزة، هل من رسائل لفضيلتكم في هذا الملف؟ الدولة الأردنية دائما كانت يعني تستوعب أبنائها، وأعتقد أن طوفان الأقصى يعني حدث فوق عادي أثر على العالم كله وما زال يؤثر. يعني العالم كله اليوم ما زال منذ 7 أشهر ليس عنده حدث إلا غزة. يعني كل العالم، حتى الولايات المتحدة، حتى أوروبا، حتى دول العالم كلها، لا يوجد حدث على الأخبار في كل الفضائيات في العالم وكل المواقع الإخبارية في العالم إلا قضية غزة. فكيف تتوقعون أن يكون موقف الشعب الأردني؟ يعني متفرج؟ تتوقعون الشعب الأردني يكون مشاعره يعني طبيعية؟ سيكون متقدم في أعطائه. في اليوم الحقيقة يفترض أن يكون هناك حالة من الفسحة والناس حتى تأخذ مساحتها في العمل، وأعتقد أن هذا هو في مصلحة الأردن. اليوم التجاوز على والضغوطات على الناس عبر الأدوات الأمنية لا تجدي نفعا، بل بالحقيقة تضعف موقف الدولة الأردنية اللي هو متقدم
مقارنة بكل الدول العربية في موقفه تجاه القضية الفلسطينية. ملف قناة اليرموك الفضائية وصفتها أكثر من تصريح لكم بقناة ومنبر الفضيلة، ماذا تقول؟ يعني الحقيقة قناة اليرموك عمرها 12 سنة، لما أسست قبل أن يأتي قانون المطبوعات والنشر 2014 الذي يصر على أن البث عبر الإنترنت هو بث فضائي مثل البث الفضائي عبر ING. لكن الحقيقة عندما تم تقديم طلب التصويب وفق القانون، يفترض أن نتعامل مع القناة هذه. هناك جسم حقيقي في المجتمع الأردني يحتاج إلى نموذج مثل هذا الفضاء. التنوع والتعدد في مجتمعنا جزء من أدوات قوته. حرمان المجتمع وهذه الشريحة الواسعة من أبناء الشعب الأردني من قناتهم المفضلة، حرمان الحقيقة ظلم لهذه الشريحة، وهي بمئات الألوف. في ناس ما بيفتح إلا على اليرموك لأنه يشعر أنها القناة الآمنة بالنسبة له، لبيته، لمجتمعه، ولأولاده. هذا الحقيقة يعني ليس مناسبا، ويفترض أن يكون في مساحات المجتمع والدولة لكل مكونات المجتمع الأردني حق في التعبير عن رأيها، ومنها هذه القناة اللي كانت تعبر عن الفضيلة، تعبر عن قناة الأسرة، قناة البيت يعني الملتزم والمحافظ، من حقها أن يكون لها صوتها. والحقيقة هذا اللون كان مطلوبا، والحقيقة طوال 12 سنة لم يسجل على هذه القناة يعني قضية واحدة متعلقة بالمحتوى، يعني بمعنى إساءة لشخص أو إساءة لمسؤول أو إساءة، لم يسجل عليها قضية واحدة متعلقة بالمحتوى. ننهي لقائنا فضيلتك بالتحالفات التي قادتها الحركة الإسلامية في الإطار الحقوقي والحريات ودعم المقاومة والشعب الفلسطيني. كيف تقيمون تجربة التحالفات، وهل سنشهد شيئا جديدا أو توسعة لمظلة هذه التحالفات؟ يعني الحركة الإسلامية دائما لا تحاول أن تستأثر بالشارع ولا بالمجتمع، ولذلك يعني كان إطار جامع للملتقى الوطني دعم المقاومة، واللي بتكون من مكونات يسارية وقومية وإسلامية ووطنية وشخصيات وطنية ونقابية. لا شك كان نموذج يعني لنمط تفكير الحركة الإسلامية في أنها لا تريد أن تستحوذ ولا أن تتصدر الشارع، ورغم أنها القوة الرئيسية ومهمة في الشارع وبتقود الشارع، لكنها كانت دائما حريصة على الشراكة مع الآخرين، وقدمت هذا النموذج. ولعل يعني هذا النموذج يعطي انطباعا حقيقيا عن نمط تفكير الحركة الإسلامية في اتجاه شركائها يعني في المحليين، بأنهم شركاء حقيقيين في قيادة المشهد. وهذا الذي ظهر. والحقيقة كانت الحركة الإسلامية تتراجع لتقدم شركائها على حساب نفسها حتى يظهر حقيقة شراكتها وصدق نواياها تجاه شركائها الآخرين. وهذا الحقيقة ديدا في طبيعة الحركة الإسلامية، لأن الحقيقة في النهاية كما قلت عندما الناس تكون متفقة على الأهداف الكبرى سواء في خدمة البلد وحمايته أو في الدفاع عن القضية الفلسطينية، سيجد الناس أنه لا حجم المشتركات بينهم واسعة. وأعتقد هذا هو النموذج الذي يريده الأردنيين، نموذج قائم على الشراكة، قائم على استيعاب جميع مكونات المجتمع الأردني. وأعتقد أن الحركة الإسلامية تقدم نموذجا عمليا صادقا في شراكتها مع الآخرين. شكرا جزيلا فضيلة المراقب العام لجماعة الإخوان المسلمين، والله يعينكم على هذه المهمة إن شاء الله والملفات الشائكة التي أمامكم. يعطيك العافية. الله يعافيك.